السلام عليكم يا بنياتي وصحباتي وحباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بصحه جيده وكي دايرين مع هذا الصهد هذا، ونتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم وتكونوا ناشطين وفرحانين. اليوم البنات كما كتشوفوا معايا راني خرجت من الكوزينه ودرت واحد الخريجه مع العائله ديالي في الطبيعه. دابا البنات خليكم معايا على ما نوصلوا للبليصه ديالنا ونقادوها ونتلاقاو. دابا بنياتي عاد كنوصل دابا عاد قبل وانا كنقلب على شي بلاصه باش نلقاها خاويه، ما بقيتش. هذه هي البلاصه اللي لقيت عاد خديتها بنياتي وعاد زملت المجمار، ودابا راه غادي نشوي الحوت وقبلوا عليا بنياتي. دابا البنيات كنديروا عليه مليحه، دابا الحار يدير الحار ما بغاش يدير الحار. دابا غادي ندير كنقدم لكم الزوج ديالي لاول مره تيبان معايا في اليوتيوب، وهو اللي شجعني ومعاونني ومساندني، وكنشكرو بزاف بزاف. دابا غادي ندير على العافيه حسيت الشباب. دابا بنياتي راه غادي نشارك معكم واحد الشريطه، وكنتمنى لو كان حضرتوا معايا تشوفوا راه زوينه بنياتي. وانايا كنت في الدار وخرجت برا باش نبدل شي شويه الجو، ونطلبوا الله يحيد علينا هذا الوباء. وكنتمنى لاول سمحوا لي بنياتي لاول مره كنبان في الفيديو راني حشمانه مرحبا بكم معايا. مرحبا بكم معايا في القناه ديالي. ونيبه كيعرض عليكم. عمي عبد الحق راه كنرحب بكم. وصراحه جليسه راه كنتنا في الدار. هاد النزهه راه بدلنا الدار، بدلنا الحياه بالطبيعه ديال واد اسكار كونطرا داسكار. واللي كتوحم تسمح لينا حقا الجنه وتجي مرحبا بها نزيدوها. انتم راه عمي عبد الحق كنرحب بكم. طلب من شي محمى هذا تشهد الحوت تسمح ليا، واذا بغات تجي عندي مرحبا بها نفرح بها وندير لها اللي بغات. نشوفوها نشوف شو جبتي. نشوف دابا جبتي حوته قتلوها. برافو عليك. بنياتي هذا هو الغدا ديالنا، حنا وجدناه وبالصحه وصافي نتوما بالصحه والراحه بنياتي. المهم البنات سمحوا لنا اللي كتوحم تسمح لينا، صراحه ما كرهناكمش حتى نتوما كنتو معانا. نتلاقاو البنات نتغداو ونتلاقاو نوريكم البنات البلاصه فين جالسين حنا كي دايرين. ما عرفتش درت حاجه، ما سمعتنيش اصلا، انا ما درتش نحس. انا بغيتها دابا تهرب باش تشوفها كتحرك.
السحليه، هذه هي السحليه. هي وحده اخرى صغيره، شوف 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 صغير كي كتشوف. وي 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 طالعه صغيره راه طالعه الفوق. هي الصغيره هي الكبيره. هاي روح شاف الكبيره مازال الكبيره. ضرب عمي عبد الحق الفوق كاع. البنات اللي كيبغيو الصباط كنديرها دوائر وكنشويها مع الكسكسي. هانتوما البنات ديال البلاصه فين جالسين حنا دابا راه 8 خوات. خالتي دهنتي شويه بالزيت. العافيه البنات حنا جبنا المجمر باش ما نديروش العافيه ونخليوها هنايا. راكم عارفين دابا الريح وخفنا لا تشعل، داكشي علاش جبنا معنا المجمر باش كنديوه معانا. صراحه الحال زوين هنايا، ما سخيناش والله ما سخينا. خالتي لاله البنات راه كتحشم، داكشي علاش راه مسكينه مرتبكه اليوم حيت اول مره غادي تبان. البنات انا راني كنحشم، ولكن هنا اضطريت باش نبان. جات معايا واحد اليوتيوبر معايا يوميات سيما، كنشكرها بزاف بزاف لحقاش هي اللي ساندتني في هذه القناه ديالي وعاونتني. كنشكرها بزاف بزاف بزاف، وراها الجاره ديالي وعزيزه عليا، وكنتمنى لها التوفيق حتى هي. حتى انت تبارك الله عندك كما تقولي وعندك داكشي زوين تبارك الله. داكشي علاش انا اللي شجعتك باش ديري القناه، حيت انت تبارك الله عندك كما تقولي في الحلوه ولا في الطياب ولا في كلشي تبارك الله. وماشي مشكل، حتى هذه راها فرصه اننا نخرجوا معنا الناس المشاهدين يدوروا حتى هما ونعرفوهم على المدينه ديالنا. وهاد المره ان شاء الله جينا هاد البلاصه ومازال ان شاء الله غادي نديروا فيديوهات في بلايص واحد اخرين ان شاء الله. المهم خليكم معنا، ماشي مشكل بني هاني ربي يخليك. نيبا هو كلشي كيمومي صراحه ما كتخلص الزهره ديال وبنت عليك والله تبارك الله عليها ما شاء الله عليها، الله يحفظها والله يحمينا بنيتها ويدينا مولا دارها.
لا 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 ماشي مشكل اخوتي، هذا واجب هذا واجب. كل ما كنتيش تبارك الله عليكي عندك ما تقولي ما غاديش نشجعك باش ديري القناه، راه ماشي سهله. دابا بنياتي بعد ما الشبكيات تبقى غادي نقلبها وغادي ندير عليها البصله. لا لا فين هو داك السكوت؟ راه برا في الطوموبيل. على الدوائر ديال البصله. لا صافي سالا العمان. نديرو الدوائر ديال البصيله وغنديرو الدوائر ديال المطيشه. الكفته ديالنا البنيات ديالي الكفته ديالي وجدات والبريري ديالنا ها هو وجدات. وسمحوا لي حباباتي بالنسبه اللي كتوحم سمح لي وبالصحه والراحه وكنطلب الله يعجبكم هذا الفيديو ديالي وبارطاجيو معايا. وسمحوا لي البنات على الصوت ما كيتسمعش حيت كان الريح بزاف. هانتوما دابا البنات كما كتشوفوا ظلام الليل ودوزنا نهار زوين، فوجنا وخرجناكم معنا حتى نتوما فوجتوا. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي وتبارطاجيو معايا وديروا لي جيم، وكنشكركم بزاف بزاف.